في خريف عام 89 و400 قبل الميلاد في قلب الصين على الحدود الموحشة بين ولايتي تشين وتساي، كانت الريح الباردة تعصف بأشجار الخيزران في العراء الموحش، وقد انقطعت السبل. 7 أيام مرت دون أن يذوق الرجل العجوز ومريدوه طعاما. جنود الولايتين يحكمون الطوق من كل جانب، وأوامرهم واضحة كالسيف المسلول: لا يخرج المعلم من هذا المضيق حيا. تلاميذه يتساقطون من الجوع، أكثرهم بأسا، وهو زلو انفجر غاضبا أمام معلمه وصاح بصوت مخنوق: أينبغي للرجل النبيل أن يعاني كل هذا العذاب؟ لم يرفع المعلم عينيه، أمسك قيثارته وعيناه مغمضتان كأنه في صلاة، ثم بدأ يعزف ويغني، وكأن الجوع لم يكن، وكأن الجنود المحيطين به في العراء مجرد ظلال تتلاشى مع الريح. ثم أوقف العزف، فتح عينيه ونظر إلى زلو هادئا وقال: الرجل النبيل يثبت في الشدة، أما الصغير فتجرفه عند أول عقبة. نظر إليه التلاميذ في ذهول. كيف لرجل تجاوز 60 تلاحقه الجيوش من بلد إلى بلد، طرد من دياره ورد على أعقابه في كل ولاية، أن يجلس هكذا ساكنا كجبل؟ هذا هو كونفوشيوس، معلم الصين الأعظم، رجل لم يحكم ولاية يوما ولم يقد جيشا قط، ومع ذلك تخشاه الإمبراطوريات. فكيف تحول فقير مجهول إلى ضمير أمة بأكملها؟ وكيف تحول فيلسوف يعلم الحكمة في الطرقات إلى اسم ديانة يتبعها مئات الملايين بعد قرون من رحيله؟ وكيف صمدت كلماته 25 قرنا بينما تهاوت من حوله ممالك وحضارات؟ لنعرف قصته دعونا نعود إلى البداية. في عام 51 و500 قبل الميلاد، كانت فتاة في 17 تقف وحدها عند سفح جبل نيتشيو، ويداها مضمومتان إلى صدرها من البرد. لم تكن تطلب مالا ولا جاها، كانت تطلب ولدا. خلفها في منطقة زوي بولاية لو شرقي الصين، فيما يعرف اليوم بمقاطعة شاندونغ، كان زوجها شيخا تجاوز 70، ضابطا عسكريا أنهكته الحروب، رجل يقترب من نهاية حياته وهي في بدايتها، وبينهما دعاء. بعد أشهر ولد الطفل، سمته تشيو أي التل، نسبة إلى الجبل الذي صلت عنده. واسم العائلة كونغ. لم يكن في تلك القرية من يعلم أن هذا الطفل سيعرف بعد 1000 عام باسم واحد في العالم كله: كونفوشيوس. لكن قبل أن يعرف اسمه فقد أباه. حين بلغ 3 من عمره توفي الشيخ واختفى السند الوحيد، وبقيت الأم الشابة وحيدة في عالم لا يرحم الأرامل ولا الفقراء. لم تملك مالا، فقررت أن تعطيه ما هو أثمن من المال: العلم. وأقنعته منذ صغره أن الإنسان لا يرتفع بسيف ولا بنسب، بل بالمعرفة، وبذلت من القليل الذي تملك لتعلمه القراءة والكتابة على يد معلم محلي. ومنذ طفولته لم يكن كغيره، كان يقف طويلا في المعابد، لا يصلي بل يراقب الكهنة وهم يرتبون الأواني بدقة، ينحنون في صمت، يتحركون كأنهم جزء من نظام خفي. ثم يعود إلى البيت ويعيد الطقوس وحده، يرتب الأواني وينحني في صمت كأن المعبد انتقل إلى غرفته. حتى قال عنه أهل الحي: الفتى يتصرف كأنه وزير صغير. لم يكن له معلم واحد بعينه، كان الماضي كله معلمه. انكب على كتب أسرة تشو القديمة، كتاب الأشعار وكتاب التاريخ وكتاب الطقوس. لم يقرأها بل عاش فيها، حفظها حتى صارت لغته التي يفكر بها، وأتقن ما كان يسمى الفنون ال6: الطقوس والموسيقى والرماية وقيادة العربات والخط والحساب. وكان يرى أن الموسيقى تهذب الروح كما يهذب القانون السلوك. كان يسأل كل من يلقاه ويدون كل ما يسمعه، كأن العالم كله كتاب مفتوح. وحين سأله أحدهم يوما: من علمك كل هذا؟ أجاب بهدوء: الحكمة ليست اختراعا جديدا، بل ميراث تركه الأقدمون، وأنا لم أفعل سوى أنني أحببتهم. في 19 تزوج ورزق بابن سماه لي، لكن الفكر لا يطعم، فاضطر إلى العمل محاسبا في المخازن ومشرفا على الحقول والقطعان، وظائف صغيرة لا تليق بطموحه، لكنه لم يخجل منها،
ثم جاءت الضربة التي ستعيد تشكيل روحه. في 23 ماتت أمه، المرأة التي صنعت منه كل شيء. وقف أمام قبرها طويلا لا يعرف ماذا يفعل الآن. المرأة التي كانت تقوده في الدنيا أصبحت تحت التراب. وكان العرف في الصين القديمة يقضي بأن يحزن الابن على والديه 3 سنوات كاملة لا يخرج فيها إلى العالم ولا يشغله عن حزنه شاغل، فألزم نفسه بذلك وأوفى. وفي ذلك الصمت الطويل بدأت الأسئلة الثقيلة كالحجر تتشكل في ذهنه: لماذا تتقاتل الولايات كالضواري؟ ولماذا فقد الناس احترامهم لبعضهم بعضا؟ ولماذا انهار النظام الذي كان يحكم حياة الأقدمين؟ لم يكن يعلم بعد أن هذه الأسئلة لن تغير حياته هو فقط، بل ستغير وجه الحضارة الصينية إلى الأبد. لكن قبل أن نكمل، ثمة مشهد يجب أن نراه. تخيل فلاحا في ولاية لو يستيقظ قبل الفجر، يحمل محراثه ويتوجه إلى أرضه. السماء هادئة والندى على أوراق القمح، ثم يسمع الصوت: طبول بعيدة، صليل معادن، غبار يرتفع من الأفق، جيش يمر، لا يعرف لأي أمير يتبع ولا ضد من يقاتل. كل ما يعرفه أن المحصول الذي عاش لأجله قد يسلب في ساعة. لم يكن هذا حادثا نادرا، كان هذا هو العادي. في زمن نشأة كونغ تشيو لم تكن الصين مملكة موحدة كما نعرفها اليوم. كانت عشرات الدويلات المتنازعة فيما يسميه المؤرخون عصر الربيع والخريف. ولاية لو مسقط رأسه كانت واحدة من هذه الدويلات الصغيرة العالقة بين جيران أقوى وساسة أضعف. الأمراء يتقاتلون على الحدود، الملوك يتآمر بعضهم على بعض، الجيوش تتحرك بين القرى كما تتحرك الرياح، لكنها لا تترك وراءها إلا الخراب. الفلاح لا يملك يقينا أن يحصد ما زرع، والتاجر لا يملك يقينا أن يصل إلى سوقه، والناس لا يملكون يقينا أن يناموا ليلة بلا خوف. أما في القصور فلم يكن المشهد أفضل. وزراء يبيعون قراراتهم بالذهب، قادة عسكريون يغيرون ولاءاتهم بحسب مصالحهم، حكام غارقون في اللهو والشراب لا يرون في شعوبهم إلا وقودا لحروبهم. لم تكن المشكلة نقص السلاح، كانت المشكلة نقص الأخلاق. وهنا وسط هذا المشهد القاتم كان شاب اسمه كونغ تشيو يراقب، ورأى ما لم يره غيره. رأى أن الذي يدمر الممالك ليس ضعف الحصون، بل انهيار الإنسان من الداخل. ومن هناك ولد قراره أن يصلح الناس بالكلمة لا بالسيف، وبالحكمة لا بالقوة. لم يكن يعلم بعد كم سيكلفه هذا القرار من سنوات عمره. انتهت سنوات الحداد. خرج كونفوشيوس إلى العالم وهو في 26، لكنه لم يخرج كما كان قد ذاق الفقر والعمل والخسارة، لكن شيئا في داخله لم ينطفئ. في 30 فتح باب بيته، ولم يفتحه للضيوف بل للتلاميذ، وقال بصوت مسموع يسمعه من في الشارع: من يطرق بابي لأتعلم معه فبابي له مفتوح. لم يسأل عن نسب ولا مال، وكان يردد عليهم جملة ستسبق عصرها بقرون: ما لا تريده لنفسك فلا تفعله بغيرك. وبدأ الناس يتوافدون، فقراء وعمال وأبناء نبلاء ورعاة وتجار، يجلسون جميعا على الأرض نفسها أمام الرجل نفسه. في 35 انتقل إلى ولاية تشي، وهناك حدث أمر لم يتوقعه. سمع لأول مرة موسيقى شاو، جلس يستمع وكأن الزمن توقف. ظل 3 أشهر لا يدرك طعم اللحم الذي يأكله، وقال مندهشا: ما كنت أظن أن الموسيقى تبلغ هذا الحد. لكنه حين حاول أن يدخل أبواب الحكم هناك أغلقت في وجهه، فعاد إلى لو وجلس مع تلاميذه 15 سنة وهو لا يفعل شيئا إلا التعليم. كانت الأسئلة تكبر والإجابات تنضج، وعدد التلاميذ يتضاعف حتى صاروا بالآلاف. وكان حكام لو يهمشونه ويبعدونه عن السلطة، فلم يجد إلا ما يجيده دائما: الكلمة. وكان يقول في تلك السنوات: في 30 وقفت على قدمي، وفي 40 لم أعد أشك، وفي 50 عرفت ما أرادت السماء مني، وحين بلغ 50 فتحت أبواب الحكم أخيرا. عينه دوقلو حاكما لمدينة تشونغدو. وخلال أشهر قليلة تغير وجه المدينة.
النظام عاد والموازين اعتدلت، وبدأ الناس يتهامسون: هذا رجل يقيم النظام حيثما وضع. فلم يلبث أن رقي وزيرا للأشغال ثم وزيرا للعدل، وفي هذا المنصب فعل ما لم يجرؤ غيره على فعله: عاقب القتلة مهما علت مناصبهم، ردع اللصوص من علية القوم قبل الفقراء، وطهر بلاط الحكم من الفاسدين. ولأول مرة منذ سنوات شعر الناس أن العدل ممكن. انخفضت الجريمة حتى صار يروى أن الناس تركوا أبواب بيوتهم مفتوحة ليلاً، وصارت لو نموذجاً يشار إليه. لكن هذا النجاح نفسه كان بداية الكارثة. ولاية تشي المجاورة كانت تراقب بقلق، فأرسلوا إلى دوق لو هدية لا يستطيع مقاومتها: 80 من أجمل الراقصات و100 حصان أصيل. ابتلع الدوق الطعم وانغمس في اللهو، وأهمل شؤون الدولة 3 أيام متتالية. وقف كونفوشيوس صامتا، ثم نزع خاتم منصبه ووضعه على الطاولة، وغادر القصر دون أن يلتفت. وقال في طريقه: لا أستطيع أن أخدم حاكما يبيع شعبه من أجل راقصة ولحن. في الخارج كانت العربات جاهزة وتلاميذه ينتظرونه. سأله أحدهم: إلى أين يا معلم؟ نظر كونفوشيوس إلى الأفق البعيد وقال: إلى أي مكان يفهم فيه الإنسان معنى الإنسان. في 55 خرج كونفوشيوس من لو. لم يحمل معه مالا، حمل عصاه ولفائف كتبه وقيثارته، وتبعه عدد من تلاميذه الأوفياء. هكذا بدأت رحلة ستستمر 14 عاما من ولاية إلى ولاية، يبحث عن أمير لا يعجب بكلامه فقط بل يعمل به. كان يدخل على الحكام فيدهشهم حديثه ويطربهم منطقه، ثم يتراجعون، يحبون أفكاره ويخافون تطبيقها. وفي ولاية سونغ تحول الإعجاب إلى خوف، رأى فيه الحاكم تهديدا لنفوذه فأمر باغتياله سرا. وفي الليل هرب المعلم وتلاميذه يركضون بين الأشجار ونجوا من موت محقق. ومع كل خيبة كان يقول لهم بهدوء: قد لا يسمعني حكام اليوم، لكن زمانا سيأتي يسمعني فيه العالم. ثم جاء اليوم الذي اجتمعت فيه عليه الأقدار كلها. على الحدود الموحشة بين ولايتي تشين وتساي أطبق الجنود الطوق عليهم في العراء. لم يكن معهم طعام ولا طريق للهرب. مر اليوم الأول ثم الثاني ثم الثالث، حتى صار التلاميذ يسقطون من الجوع والإرهاق. في الليل تحت سماء بلا قمر استدعى كونفوشيوس 3 من تلاميذه. الأول زلو أشجعهم، سأله: هل تعتقد أن طريقنا خاطئ؟ قال زلو بحنق: ربما، فالفضيلة لا تجلب غير هذا العذاب. استدعى الثاني زيغونغ، سأله السؤال نفسه، قال بحذر: ربما طريقنا أعلى مما يحتمل الناس، هل لا خففنا منه قليلا؟ ثم نادى الثالث يان هوي تلميذه الأحب، سأله السؤال نفسه. ابتسم يان هوي رغم الجوع وقال: طريقنا عظيم ولذلك يرفضه العالم، لو قبلنا الناس بسهولة لكان طريقا رخيصا، أن نرفض هذا دليل أننا على حق. نظر إليه كونفوشيوس طويلا ثم قال بصوت خافت: لو كنت غنيا يا يان هوي لجعلتك المسؤول عن كل ما أملك. ثم أمسك قيثارته وأغمض عينيه وبدأ يعزف ويغني وكأن الجوع لا وجود له. سأله زلو غاضبا: أينبغي للرجل النبيل أن يعاني كل هذا؟ توقف عن العزف وفتح عينيه وقال بهدوء: الرجل النبيل يثبت في الشدة، أما الصغير فتجرفه عند أول عقبة. بعد أيام من الحصار وصلت إمدادات من ولاية تشو وانفك الطوق. خرج كونفوشيوس وتلاميذه منهكين لكنهم أحياء، وواصل رحلته والأمل لم يفارقه لحظة. بعد 14 عاما من الترحال عاد كونفوشيوس إلى لو. لم يعد الرجل نفسه، أنهكته الأسفار وغزا الشيب شعره، لكن في عينيه بقي ذلك العزم القديم. وأدرك أخيرا شيئا لم يدركه في شبابه، أن رسالته لم تكن في إقناع الملوك بل في تربية الأجيال. فتح بيته، لا زخرف لا فخامة، باب مفتوح وسجاد بسيط على الأرض، وقال: في التعليم لا تمييز بين الناس. صار يعلم الأخلاق والسياسة والموسيقى والشعر، وكان يردد: الموسيقى تهذب الروح، والعدل لا يقوم إلا على أخلاق، والتعليم بلا تفكير ضياع، والتفكير بلا تعليم خطر. وتدفق الطلاب من كل ولاية
حتى صار عدد من تعلم على يده عبر حياته 3000. منهم 72 برعوا في كل شيء، وأحيانا كان يقف أمامهم صامتا، ثم بدأ القدر يأخذ منه ما تبقى. مات ابنه الوحيد لي، لم يتكلم كثيرا، لكن قلب الأب انكسر. ثم مات يان هوي تلميذه الأحب، الفتى الذي رأى فيه استمرار طريقه. حين بلغه الخبر بكى بكاء لم يألفه تلاميذه منه. قالوا له: يا معلم، إنك تبكي بإفراط. فقال بصوت مخنوق: إن لم أبكي على هذا فعلى من أبكي؟ ثم جاء الخبر الثالث: مات زالو تلميذه الشجاع الذي كان يجادله ويغضب ويسأله أصعب الأسئلة. مات في معركة في ولاية وي، وحين سمع بطريقة مقتله رفع يديه إلى السماء وقال: السماء تقتطع مني أطرافي، ابن وتلميذ أحب وصديق وفي. 3 خسائر متتالية. جلس كونفوشيوس وحيدا في غرفته صامتا ويعلم أن الدور قادم. في صباح ربيعي من عام 79 و400 قبل الميلاد، خرج كونفوشيوس من بيته متكئا على عصاه. كان في 73، خطواته بطيئة لكنها واعية. مشى في فناء البيت، ثم رفع صوته ينشد أغنية قديمة: الجبل العظيم سينهار، الجذع الصلب سينكسر، الحكيم سيذبل كزهرة. سمعه تلميذه زيغونغ فأسرع إليه. نظر إليه المعلم بعينين هادئتين وقال: زيغونغ، لماذا تأخرت؟ لقد طال انتظاري. ثم أخبره أنه رأى في حلمه أنه يجلس بين عمودين يتلقى القرابين، كما كانت تقاليد أسرة شانغ التي ينتسب إليها. فهم زيغونغ: لم يكن هذا حلما، كان وداعا. بعد 7 أيام أسلم كونفوشيوس الروح، بلا ضجيج، بلا خطب، كما عاش. دفن في ضواحي تشيوفو ببساطة تليق برجل آمن بالفضيلة لا بالفخامة. اجتمع تلاميذه حول القبر وأقاموا الحداد 3 سنوات كاملة كما يحد على الأب، ثم رحلوا. إلا زيغونغ بنى كوخا بجوار القبر وعاش هناك 3 سنوات أخرى، لا يعلم، لا يسافر، فقط يبقى. ثم بدأ الناس يأتون، تلاميذ وأهال وغرباء، حتى قامت حول القبر حارة كاملة عرفت باسم حارة كونغ. وفي تلك الأيام قال زيغونغ: منذ فجر البشرية حتى اليوم لم يظهر في الدنيا من يبلغ مبلغ المعلم، لكن ذلك القبر البسيط لم يبق بسيطا طويلا، تحول مع الزمن إلى أكبر مقبرة عائلية في تاريخ البشرية، يرقد فيها أحفاده عبر 75 جيلا. مات كونفوشيوس وهو يعتقد أنه فشل، لم يقنع ملكا واحدا، طرد من بلد إلى بلد، ورأى الفضيلة تنحني أمام المكر والمبادئ تتهاوى أمام الملوك. لكن التلاميذ الذين تفرقوا بعد موته لم يخرجوا صفر اليدين، خرجوا ومعهم كنز لا يرى، ذاكرة. جلسوا في بيوتهم وخيامهم وعلى موائدهم، وبدأوا يكتبون كل كلمة نطق بها، وكل موقف شهدوه، وكل صمت طال أكثر مما ينبغي. ومن تلك الذكريات ولد كتاب صغير، الحوارات أو الأناليكت. لم يكن نصائح، كان مخططا لإدارة البشر. 5 دوائر فقط: حاكم ومحكوم، وأب وابن، وزوج وزوجة، وأخ أكبر وأصغر، وصديق وصديق. وكان يؤمن أن العالم لا ينهار بسبب الحروب، بل بسبب فساد هذه العلاقات ال5. ومع مرور الزمن لم يعد الأناليكت مجرد سجل لكلمات معلم، بل أصبح دليل الدولة. لأكثر من 1000 عام لم يكن في الصين طريق إلى منصب حكومي إلا عبر امتحانات تقوم على أفكاره، واستمر ذلك حتى عام 1905 شيدت له المعابد، وصار يلقب المعلم الأعظم. ثم خرجت أفكاره من الصين إلى كوريا، وإلى اليابان، وإلى فيتنام، ثم إلى أوروبا في القرن ال17، حيث كتب فولتير بدهشة: بأي قدر مخز على الغرب أن يذهب إلى أقاصي الشرق ليجد حكيما بسيطا علم الناس السعادة قبل 6 قرون من ميلادنا. ومع تعاقب القرون ثار جدل طويل حول طبيعة الكونفوشيوسية، أهي ديانة أم فلسفة؟ فقد ولدت أول الأمر منظومة أخلاقية وتعليمية لا تتحدث عن الغيبيات ولا عن الحياة بعد الموت، بل عن الواجب والعدل والأسرة والحاكم القدوة. غير أنها مع الزمن غدت إطارا شاملا ينظم المجتمع والدولة،
حتى اعتمدتها الصين ديناً مدنياً يقوم على الأخلاق أكثر مما يقوم على الطقوس. واليوم يرى الباحثون أنها ثقافة إنسانية عميقة وفلسفة للحياة، بينما يعدها آخرون ديناً أخلاقياً فريداً، إذ أدت عبر العصور وظيفة الدين في توجيه السلوك وتثبيت القيم. الرجل الذي مات يعتقد أنه فشل صار عبر 25 قرناً المعلم الذي صاغ وجدان ربع سكان الأرض. رحل كونغ تشيو بهدوء كما عاش، لا جموع في جنازته ولا رايات فوق قبره، معلم بسيط يوارى التراب وكأن العالم لم ينتبه. لكن العالم كان قد بدأ يتغير بالفعل. بعد سنوات من موته بدأ تلاميذه يجمعون كلماته، لم تكن خطبا عظيمة ولا قوانين مكتوبة، كانت نصائح صغيرة عن الأب وابنه، وعن الحاكم ورعيته، وعن الصديق وصديقه، وعن الإنسان حين يكون إنسانا. شيئا فشيئا دخلت هذه الكلمات البيوت، ثم المدارس، ثم القصور، وأصبح الملوك يحكمون وهم يسألون ماذا كان سيقول كونفوشيوس؟ لم يبني مدينة لكنه بنى ضميرا، لم يقد جيشا لكنه قاد سلوك كاملة. ومع مرور القرون سقطت ممالك وتغيرت رايات واختفت أسماء حكام كانوا يظنون أنفسهم خالدين، وبقي اسم المعلم الفقير حيا، كأن الرجل لم يكتب كتابا بل كتب طريقة ليعيش بها البشر. واليوم بعد 2500 عام قد لا نعرف شكل وجهه بدقة، لكننا نعرف جيدا شكل الإنسان الذي كان يريده، إنسان يحترم أباه ويعدل إذا حكم ويصدق إذا صادق ويصلح نفسه قبل أن يصلح العالم. ذلك هو الإرث الحقيقي الذي تركه، ليس كلمات تحفظ بل قيما تعاش. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، كما يمكنك الاطلاع على جميع المصادر والمراجع المستخدمة في هذا الفيديو من الروابط الموجودة أسفل الوصف.